مسيكم بالخير، يا مرحبا ومسهلا بالجميع. والله ان عندي لي 20 شغله يا جماعة الخير، بس هذا جايب من خشمي. ايوه الحين انا اكون ياك. وين نياق سلوم؟ هنا قدام. يبي نياق، اهم شيء نشوف النياق. انا يوم حصل من نياق سلوم ما بروح نياقي، بعد نروح ما شابه هذي فما ضل. ونروح البيت. ايوه وندوس. ايوه بعد الحين اعرف وين. اعطاكم التفاصيل كاملة. اقول لك اعرف وين نياق سلوم هناك. وين؟ قدام. قدام؟ احنا بديك يمنا الحين وعند احمد طال عمرك السوداني. يوم خلصناها ايه نروح نياقي ونوضعتك. ايوه ايوه وبعد هذا ولا ما اطلع علي حتى اطلع. لا انت تخبص تجمعها ما ادري ايش تقول. لا لا هلا والله تخبص انت، انت ابو تخبص انت. لا لا صح انا اخبص. هلا انت تخبص تجمعها ما ادري ايش تقول. لا لا هلا والله تخبص انت، انت ابو تخبص انت. لا لا صح انا اخبص. جبت لي هذا الخبز، جبت لك خبز، اعطيني الخبز بكيف. ايوه امسك عطى احمد التمر هذا، امسك. خذ عندها النياقه منه. صوت له قلت تعال تعالوا. ما توطاك، رح بس رح. بسم الله الرحمن الرحيم وروح، يلا يلا يلا. اي بس انتبه. جايب لك زهبه وجايب لك خبز للنياق يقول. يعيش والله بدر يعيش. ما شاء الله لابس الثوب طال عمرك السوداني الوسيع. هذا دخل بدر من جاي يطلع من هناك. مستانس، امورك زينة. كيف عامل الرجل؟ الحمد لله 100%. الحمد لله الحمد لله. ما نويت السودان عقب ما تنشط؟ والله ان شاء الله. لا اقعد لما ان شاء الله اللي جاء قبل رمضان بشهر ذاك الساعة امشي. نبيها يا رجال، صار لنا كم فوق 3 سنين. كملها لك هشته والربيع. هالسنة ان شاء الله متفائلين خير باذن الله. ان شاء الله ان شاء الله. لا يفوتك. الله يجزاك. ترى احمد يغلي البر وام رباع. كل سنة يقول ها هالسنة ينتعها شوي. كملها الرابع وخلص عليها. ما شاء الله تبارك الله، علومكم زينة ما شاء الله. الله يبارك ان شاء الله. الله يبارك. ما شاء الله تبارك الله. الله البركة. احنا نغلبك يا ابو سلوم، الله يبارك لك. ما شاء الله لا قوة الا بالله. الحين انت زعلان انت؟ يبي خبز، يبي يعطيهم كثير حي. رح. نياقك لا، رحنا نجيب الخبز. طيب عطني يا ابو سلوم الحين. لا ابى اعطيني اياه. تكفى يا بدر تكفى، اعطني يا ابو سلوم لا تخليه نزل علينا ابو سلوم. رح ابى اعطيني اياه. اروج. ابى اعطيني اياه. ترى مزعلك انك اعطيت احمد الخبز، مزعل عشان بيعطيه نياقه، مو معطيه نياقه ابو سلوم. وليدي ضمها ضمها ضمها. امسكها كذا. ها يلا امسكها، يلا يلا يلا. تعال امسك يدك هنا، تعال هنا. ما يبي يقول يبي نياقه، ما هي معجبته هذه كل ابوها، لازم نياقه. ويلي هالراس هذا يا بس اخلقك. ها وين تبي؟ وين تبي يطلع لك هايش ولا يطلع لك؟ لا طالع لك شيء. تعال. زعلان. وش مزعلك؟ انا لا وليت يا ولد نياقك بعيدات، نياقك ما هي قريبة بعيدات. يبح والله بعيدات يا وليدي. يا ولد امسك امسك. يا ربي غلط النياقه هذا. لا بنياقك. تبي نياقك؟ امسك هالنياقه هذه احسن. النياقه هذه احسن لك من نياقك. لا بعطي نياقي خبز. ما يبغى منك خبز نياقك. هذه احسن من نياقك هذه. لا أنا. ها شوف زين، شوف زين، شوف. شوف زين، شوف زين، شوف شوف. شوف زين خشتها، شوف. ازين من خشتك هذه الناقة هذه. بعطي نياقي خبز. لا تعطي. عصبي الوليد هذا عصبي. اقول لك يا اعطيني اياها. باكت هذاك وهذه وهذيكي. ايوه. وهذه وهذه. تبي تشتريهن لك؟ يلا انا شريت النقعه هذه، ضمها يلا، ضمها يلا، ضمها. انا شريتها لك يلا. اعطيني اياها حوز. اذلف. انت اللف. انت اللف. اقول اذلف. شوف الناقة، شوف الناقة تبي تتحكم. ايش بلاك؟ ضم الناقة، ضمها، ضم الناقة تبيك. تنزل راسها لك تقول ضمني يا بدر. بدر يبي يجيب نعوله، يقول لازم يجيب نعوله. اي جيب نعوله. لا لا انت محروم يا بدر من هذا. جيب نعوله. يا سلام يا سلام. الحق يا ولد الحق. الله يعطيك العافية يا احمد. اي والله. الله يعافيك. هذا احمد ما تغير. اي والله الله يعافيك. الله يعافيك. ايوه يا حسن، بس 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 انا مرتوي اليوم، بس هذه عنقوتن هذه. يا سلام.